اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. بنكمل موضوعات النيورولوجي بتاعتنا وموضوع البرين تيومرز. بالنسبه لهذا الموضوع brain tumors are space occupying lesions that could be due to primary neoplasm، افتكروا الكلمه دي، or secondary metastasis. يعني يوم ما اتكلم على brain tumor هي كونسبت عن ماس في البرين، ممكن تبقى primary neoplasm البرين، وممكن metastasis جايه من حته تانية from other sides of the body. الموست common source of intracranial metastasis عامه لو اتسالنا هو اللنج كانسر. هو الموست كومون سورس للانتراكرينيال ميتاستاسيس اللي هو لنج كانسر. كايتيولوجي في تو نوتس احب اقولها لكم هنا في البرين تيومرز. البرين ميتاستاسيس are the most common intracranial tumors في الادلتس. يعني ان يطلع برايمري من البرين في الادلتس is less common than ان يحصل ميتاستاسيس. يمكن الاطفال الوضع بيختلف، لكن في الادلتس الميتاستاسيس هي نمبر 1 ككومن، هي نمبر 1 accounting for more than half of all brain tumors. يعني يوم ما الاقي برين تيومر عند عيان ادلت لازم افكر فين السورس الاول، يعني احتمال كبير يكون ده ميتاستاسيس جاي من حاجه ثانيه. تاني حاجه في الميتاستاسيس، في البرين ميتاستاسيس في كانسرز معينه مشهوره بالبرين ميتاستاسيس دي، ربنا يحمي الجميع، لكن في كانسرز معينه مشهوره بيها زي اللنج كانسر لسه قايلينه هو الموست كومن ده نمبر. الميلانوما مشهور معاها برين ميتاستاسيس، الرينال سيل كارسينوما والبريست كانسر. الاربعه دول كان هيترسمهم لكم هنا الحقيقه دول لانج كانسر، ميلانوما، رينال سيل كارسينوما وبريست كانسر. دول من يعني على بعضهم كده من اشهر الحاجات اللي تبعت برين ميتاستاسيس. هم الموست كومن برايمري تيومرز ذات كان ميتاستاسايز للبرين. فطبعا نقول ده اللنج كانسر، ومعروف البريست كانسر. دول اشهر تو كانسرز، مش كده نفتكرهم كده. وعندي بعد كده الميلانوما اللي بتيجي ناس كتير في استراليا. كان عندنا هناك، انا قعدت في نيوزيلندا فتره، فكان مشهوره قوي الميلانوما دي من عشان مع جلدهم ابيض تعرضوا للشمس كتير. والرينال سيل كارسينوما مشهور معاها بردك البرين ميتاستاسيس. شوفوا هو كبرين تيومرز اشهر عرض فيها الهيدك، بتزود الانتراكرينيال تنشنز ستريتش مع البريشر العالي يعمل هيدك جامد جدا. مشهور الهيدك ده يعني من اشهر صفاته ان هو انا الواحد نايم بالليل بيقل الدرينج بتاع السيريبرو سباينال فلويد، هو واقف كده بيحصل درينج فيقل البريشر، ولكن وانا نايم كده يبدا يقل الفينس ريتيرن، والواحد نايم من البرين من الهيد يقوم يصحى الصبح بالهيدك جامد قوي، جنرالايزد هيدك بالذات الصبح، يتحسن بعد الظهر. هو الفيتشر بتاعته دي هي اللي تخليني ابدا اشك كل يوم هيدك الصبح جامد قوي، او هيدك مزعج ويتحسن بعد شويه. فالهيدك ده one of is common and is the worst symptom عامه في المراحل الاولى بتاعته. symptoms of increased intracranial pressure تبدا تبان بعد شويه. مع الهيدك يحصل بقى اللي هي الفوميتنج، نوزيا والفوميتنج، واجي في الاكزامينشن الاقي بابيليديما. من اشهر حاجات الانتراكرينيال بريشر العالي، ما هو انت ماس سبيس اوكيباينج ليجن في حته محدوده في البرين، يا اما بيزود البريشر لوحده، يا اما بيفعص البرين ويسد الفينس ريتيرن والسيركيليشن الى اخره، فيعلى الانتراكرينيال بريشر يعمل نوزيا وفوميتنج وبابيليديما في الاكزامينشن. irritation في اماكن في البرين من الماس، يحصل سيجرز في الموتور سيلز. فوكال نيورولوجيكال ساينس دي بتعتمد بقى على مكان الحاجه، يعني مثلا ممكن تبقى في منطقه البيراميدال تراكت مبوظه الموتور فايبر تعمل ويكنس جامد او باراليس شلل، او في السنسوري اريا يحصل سنسوري تشينجز، يا مش حاسس يا irritation تدي بين في الاول. يوجوالي التيومرز في الاول تدي irritative ستيج ده غالبا، وبعد كده ديستراكتيف. فمثلا منطقه سنسوري تبص تلاقيه حاسس احاسيس غريبه في الاول، وبعد شويه يختفي الاحساس لانها اتضربت خالص، ما بقتش الحته حاسس خالص. visual disturbances برضو very frequent نتيجه الانتراكرينيال بريشر العالي والبابيليديما، تلاقي العين بيشتكي من فيجوال، فيبقى موتور abnormal موتور اكتيفيتي، abnormal sensations، visual disturbances، كل دي مع الهيدك مع الفوميتنج مع الهيدك بتاع الصبح تشكك.
in addition cognitive dysfunction accompanied by changes في الميموري والبيرسوناليتي change. يعني زي ما هو بيأثر على الموتور والسنسي يأثر على أجزاء أخرى في البرين، في التفكير، منطقة التفكير البريفرونتال اريا فيها التفكير كله. accompanied by change في الميموري والبيرسوناليتي على حسب مكان التيومر بيحدد. ففي دي يسموها فوكال نيورولوجيكال ساين على حسب مكان التيومر فين، موتور، سنسي، بيرسوناليتي تشينج، حاجات او كوجنيتيف في التفكير. بعد شويه ممكن لو زاد قوي البريشر قوي جدا يروح زائق البرين كله، يحصل ايه؟ برين هيرنيشن، ودي كاتاستروفيك كومبليكيشن لو حصلت مع اللي عندهم برين تيومر، على طول باراليسيس في الناحيتين والبرين هيري، ضغط على البيراميدال تراكس، حاجه مرعبه. وإميديت لازم العيانين دول ياخدوا ديكساميثازون، مانيتول، وانتي كونفالجنس. يعني دي الحاجه كبطنه اللي هي مهمه، ان يوم ما يحصل برين هيرنيشن وبيدخل العيان في بابيليديما، ضغط على الاوبتيك نيرف، على باراليسيس في الناحيتين، ومع هيستري اوف برين تيومر، ندي ديكساميثازون نقلل شويه الاديمه اللي حاصله، مانيتول برضه نفس الكونسبت، وانتي كونفالجنس عشان الايه؟ نقلل النيد بتاع البرين سيلز للبلاد، لان بيحصل يتفعص البلاد سيركيليشن نفسها. فانا بدي انتي كونفالجنس اقلل النيد، بتنهبت البرين سيلز شويه، تقوم تقلل النيد للاكسجين، يقوم نقص الاكسجين ما ياثرش فيها قوي لان النيد قليله، فبحاول اعملهم بيبقوا ماتشد. فيوم ما يحصل البرين هيرنيشن ككومبليكيشن مع الباراليسيس في الناحيتين، مع بابيليديما، مع ديفيكالتي في الريسبيريشن، ممكن على طول ديكساميثازول، مانيتول، انتي كونفالجنس، ونيورو سيرجري immediately على طول تتعمل. في حاجه اسمها فوكال لوكالايزنج ساينس في البرين تيومر. احنا خدنا البرين تيومر ممكن يعمل هيدك، ده من الاعراض، وممكن هو فوكال لوكالايزنج ساين في منطقه الموتور، يعمل اريتيشن في الاول فاسيجاء، وبعد كده بعد الاريتيشن ممكن ديستراكشن، يحصل ويكنس باراليس في السنسري، في السايكاتري، في التفكير، حسب المكان بيدمر فين. ممكن واحد يتعبي مع لو هو جاله في الاوكسيبيتال لوب ياثر على الفيجن. فعلى حسب المكان ده لوكالايزنج ساين، بعرف منه والله هو في المكان ده غالبا او ده. في بقى فولس تدي اعراض بعيده خالص عن مكان التيومر، زي ما تلاقي 6 نيرف بولسي مشهور عندهم. ليه؟ لان ال6 نيرف ده ارفع نيرف في الكرينيال نيرف، رفيع، لو نشوفوا الاناتومي فاكرينه رفيع جدا، فبيبقى سهل قوي الانتراكرينيال بريشر لما يعلى بريشر يروح فعصه بسهوله، ما هو رفيع مش قادر يستحمل، فتبص تلاقي يحصل فيه ديسفانكشن، يوم يحصل ايه؟ سكوينت كده للعيان، و6 نيرف بولسي. نفتكر المشكله في منطقه ال6 نيرف، لا هي بعيده خالص، ده هو الانتراكرينيال بريشر اللي عالي بيضغط على العصب، بيبقى ضغط على الاعصاب، البريشر على العصب، والعصب رفيع قوي، والله ده اتاثر اكتر، يقوم حاصل على طول 6 نيرف ايه؟ بولسي. نفس الفكره مع البرين تيومر، ممكن يضغط على البرين الناحيه الثانيه، ما هو انت بيطلع هنا اهوت بيزقه في الناحيه الثانيه، تبص تلاقي البني ادم البيراميدال تراكت الناحيه الثانيه اتفعص، يحصل له ايه؟ بيراميدال سيمتومز اللي هي اكستنسور ايه؟ بلانتر ريسبونس اللي شرحناها ايه مع الهيميبليجيا والبيراميدال تراكت افكشن، روحوا شوفوا المحاضره. وممكن ودي مالهاش علاقه بمكان التيومر، ده هو زي البرين، فالبيراميدال تراك الناحيه الثانيه اتفعص، ملوش دخل من تيومر في البيراميدال، لا تيومر في حته ثانيه خالص، بس هو زي البرين كله كده، فمفعوص البيراميدال تراك الناحيه الثانيه، عامل ايه؟ اكستنسور برانتال ريسبونس. ثيرد نيرف بولسي مع الميد برين هيرنيشن، ده يروح ضاغط لي على مع الباراليسيس الرهيب والريسبيراتوري ديفيكالتي، يروح ضاغط على الثيرد نيرف، تلاقي ايه؟ دايليتد بيوبلز ناحيتين، ثيرد نيرف ايه؟ بولس مع البرين هيرنيشن، الكاتاستروفيك كومبليكيشن اللي شفناها دي. كل دي مالهاش دخل بمكان التيومر فين، ممكن تيومر في حته ثانيه خالص مش الميد برين، وزق وعامل هيرنيشن، فاديك اعراض ثيرد نيرف بولسي كانه في الميد برين التيومر، فسميت فولس لوكالايزنج. يعني ما هياش حاجه تروف موقع التيومر، يا اما البريشر عالي ضاغط وعامل لي 6 نيرف بولسي، يا اما زائل البرين الناحيه الثانيه مفعوص البيراميدال تراكت يدي اكستنسور برانتال ريسبونس، او البريشر العالي قوي ده فجاه راح عامل برين هيرنيشن الكاتاستروفيك دي، يعمل ثيرد نيرف بولسي، والتيومر بعيد جدا على الثيرد، ملوش اي علاقه، ده فعصه البرين ستيم نفسها ضغط على الثيرد نيرف وعامله كده، مش التيومر اللي ضاغط، فسميت فولس لوكالايزنج ساين، مش موقع التيومر هنا.
كانفستيجيشن مفيش اجمل بقى من هنا من الراديولوجي، سي تي سكان، MRI، كل دي على طول تبين برين ماسز. والاي اي جي يعني may show some abnormality بس مش هنشخص بيه، يعني هو التشخيص الاساسي بيجي بالسي تي والام ار اي. كعلاج طبعا نيورو سيرجري والراديشن، الحاجات دي كلها هي اساس ايه؟ علاجات البرين تيومرز. والى اللقاء مع موضوعات اخرى في النيورولوجي باذن الله. اهلا.